هلا والله بالغالين، شلونكم؟ شخباركم؟ انا حمودي ورجعت لكم فيديو جديد. اذا اول مرة شاهدنا تقدر تحط لنا لايك واشتراك بالقناة وتابع فيديوهاتنا، جاي ننزل فيديوهات قصيرة. خليكم وياي. اليوم حاب اسوي كيكة، تمام؟ بما انه احنا هنا بتركيا وحدنا بالبيت، فحبيت اجرب اسوي كيكة. هسه راح احضر الغراض هنا، تمام؟ المواد والبيض وهاي السوالف. اول شغله نسويها نشغل الفرن، خليه على 100 حتى يحمى الفرن، ونجهز الكيكه نخبطها ونشوف ايش يطلع لنا. خليكم وياي، راح اسوي التجهيزات وارجع لكم. طبعا مثل ما تشوفون هاي هسه هنا سويت التحضيرات: طحين، زيت، حليب، شكر، بيض، vanilla powder. خليكم وياي، راح اخبطهم هسه انا ونحطهم بالفرن هنا ونشوف شو يصير ويانا، تمام؟ من هسه انا انزل بالتعليقات اكتبوا لي شو تتوقعون، تطلع حلوة، طيبه، مو طيبه، تحترق، ما تحترق. فمن هسه توقعوا ايش راح تصير الكيكه، طيبة لو مو طيبه. من هسه، مو ورا ما تكمل الفيديو ترجع تسمع. يلا راح نبلش نخلي الكيكه. نجيب هذا اول شيء قبل ما نسوي هنا. اول شيء نطق البيض. واحد نفر، اثنين نفر، اثنين بيضة، ثلاثة بيضة، هذا صار بيض بقصتي. هسه راح ادير المكونات بالجدرية. احط بيها شوية ميات. هسه شو ندير؟ 4 قلاص حليب. شوفوا كملت العجينة والقرآن تعبت، صار اخبط بيها القطت. هسه شنو؟ خليت استراحة شوي العجينة، تمام؟ بعدها نحطها بهاي الصينية مال الفرن. هاي الصينية مال الفرن، شوفوا ايش كبرها، اللي يقول ننسف. وراها نحطها بالفرن نشوف شو يصير، يطلع طيب لو ما يطلع طيب. خليه يرتاح شوية ويرجع. عدل وعدل ما يعدلون، وروح اسأل خوالك ياهم اعدلهم. هسه كملت الكيكة، حطيت فوقها سمسم، وهسه بسم الله نحطها بالفرن. يا بسم الله، حط الكيكة بالنص، هاي بالنص صارت، ونسد عليها. منتظر الكيكة، راحت بالفرن الكيكة. يا رب تصير طيبة وتصير حلوة بشكل عام، انتم تشوفونها ما راح تذوقونها، اهم شيء الشكل مالها يصير حلو، تمام؟ حطوا لنا لايك وتعليقاتكم الحلوة، ويلا ننتظر الكيكة. باي. تعالوا نفتح الكيكة ونشوف شلون صارت. اوه ايش قرت، خل اشوفكم. بدت تشقر والله. هسه شنو هو الكيكة استوت، نطلع لكم الكيكة. طفي الفرن، طلع كيكة. كيكه، واحد نفر عراقي يسوي كيكه. هذا طيب ابن عمي. والله لو طيب. بس شكل. والله يا شكل. تعال انت يزوق، هسه انا اسويها هيك، اسوي لك هيك، يزوقك بابا نفر عمي. بالعافية ابن طيب. عمي. من عمي نفر. هاي حصتي. والله كيكة طيبه، تمام. عاشت ايدك، ريحتها طيبة. واشتراك. الكيكة طيبة. تمام، كيكة طيبه. انتظرونا فيديوهات جديده، bye.